السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، معكم أنور براهم من قناة برهم ستريت فود. حب نقول لكم رمضان خلاص طلع على روحه، مازالوا فيه تقريبا نهارين ولا 3 أيام، إن شاء الله ربي يحييكم بخير. اليوم الحلقة متاعنا حلو العيد. اليوم باش نحضر لكم غريبة سيجار هيك ولا مها، تتعمل بالورقة متاع الصمصة. باش نجربوا الوصفة متاعنا مع بعضنا اليوم، وإن شاء الله تعجبكم الناس الكل. مها تنجم تعطينا شنو هي المكونات بالضبط؟ باهي، عندنا لهنا 500 جرام فرينة هذه أي. فرينة عادية. باهي 100 جرام نشاء. باهي قداش؟ 100 جرام، 500 و100. هنا عندنا 400 جرام سكر محور. يعني بس نحب 400 جرام كاو، ما نحبش برشا سكر، معناتها السكر هيطلع مريقل قد هكاك. فهمت. اللي يحب حلوه اكثر ينجم يزيد، راهو واضح. يعني ديما نحط معاها 300 جرام بوفريوا، اكثريتها نعملها مهروشه، ونحب ديما نعملها ديك الزبده تولي شفتوا كيفاش معناها ترحاها في الماكينه على الاخر، نرحاها حتى فين تولي زيت، معناتها نخرج لنا زيتها الكل. وهذه المهروشه ريتك تحط فيها في شكاره وتعمل فيها بالقلقال. جيت تعملها بالربون تطلع لك شي ياسر باهيه، ديما نحطها في الساشي ونضربها بالقلقال. قداش الكميه نتاع البوفريوا؟ 300 جرام. 300 احسن حاجه تطلع بارفي، حكرها على الاخر مش نورمال. تنجموا تزيدوا زبده، تنجموا تحط كيكاوي، اما الحقيقه البوفريوا مع الحمص مش نورمال. وعندنا كيلو حمص مرحي. كيلو حمص مرحي. هذا شريته حاضر شريته. واضح. باهي. وهذه 800 جرام زبده عربي. نتاكد في البوفريوا في الغريبه الحمص بالذات لازمها زبده عربي. المارغرين ما تعطيش بنينه حتى طرف راهو، معناتها ولازمها زبده عربي نذوبها على نار هاديه. ودوما تطلع الكشكوشه نتاعها نحيها ديجا، هاكا الكشكوشه نحيتها مثل هذاك الفضل منه، هذاي لا تنحى، هذاي الحليب لا نحيناه. وعلى مراحل تصير معناها. اي كل مره تنحي ديجا، اي باش نبدا نصب باش نلقى ديجا ميزان فما شويه اللوطه، نصب ونبداو حين ميزاننا باش ما نهبطوش شيء. محمد رسول الله لازم دوما اول ما تروب ايام فقاعات نتاع غليان ونيا بلاصه تسكروا، ما لازمهاش تغلي، لازمها تذوب وتخرج الماء نتاعها على نار هاديه. على نار هاديه، سينو تتحرق تولي بير نوازات، يولي سمن، واحنا ما حاشناش بيه. حاشنا توا بور لو حاشنا بزبده مذوبه اكهو. حاسيلو ذوما معلومه بركه، معناتها بالنسبه للزبده هذه الحقيقه اعز حاجه نستعملها زبده فيتالي. غلزونا عاد في الاشارج مع فيتالي طياره على الاخر، خير من ديليس الحقيقه. باهي هذوما المكونات نتاعنا كلهم. باش نغربلو شنو؟ باش نغربلو الفرينه والسكر، المواد الجافه كما نقولها. فهمتك. نغربلو الفرينه، نبداو نحط فرشيطه لهني والا اي حاجه نحط، معناتها باش تسهل لنا الحكايه، معناتها نبداو نصبوا بشويه. نحاول على باش يسهل على الهبطانه نتاع الفرينه، يبدا يضربوا في بعضهم يهبطوا. فهمتك. ام الله يرحمها كانت تحط الشناشل نتاعها الفراد نتاعها. مواد الجاف الكل نغرب لهم، معناتها هيك خير تبدا خدمتنا نظيفه. احنا توا نغربلو الفرينه والسكر والنشا والحمص. باهي. خاطر الحمص توا الفرينه أمو نعرفها اللي هي متاكده اللي هي سافا، معناتها اما كومام ديما واحد يحاول ياخذ احتياطه هكا. خدمتنا نظيفه ويدخلوا بعضهم خير وكل شيء يبدا خير معناتها. الحمص ما شاء الله الحمص يهبل ضاوي تبارك الله. كي تجي تشريو الحمص بالمرحي الحاضر حاولوا شموها، على خاطر الا بالطبيعه في غير وقت الصيام تنجموا تذوقوه، في وقت الصيام حاولوا شموه على خاطر باش ما تحسوش فيه طعم حاجه قديمه، معناتها حاجه الفريشكه تتشم ريحتها وحدها معناتها. ديما تاع ناس عندهم خبره، أنا واحد من الناس والله لا نعرفه. لا لازم تشموا باش تعرفوا. ديجا انتي حتى لونه شو ما شاء الله، معناتها ديجا فاتح ومزيان، معناتها دوري فاتح. توا كملنا غربلنا المكونات نتاعنا الكل اللي هما الفرينه والحمص والنشا والسكر المحور. من بكري ما وريتكمش جست غربلناهم الملصوقه نتاع بكري، ما وريتكمش الملصوقه نتاع الصمصه هذه اللي نعملوا بها الغريبه.
وما هاي توا قاعده لازم ندخلهم بعضهم يكونوا بعضهم هكاكا. ايه تو هما جاهزين باش نحطوا لهم اول حاجه نعملها نحطوا المهروش هذايا. راهو فما شكون يعاود يرحاها بالرحا وكل شيء، الرسات هذه ما تستحقش الرحا خاطر نحطوا لها برشا زبده. شنو يعاود يرحيها؟ معناتها يرحيها معناتها بعد ما تكمل يحطوا لها زبدتها وكل شيء يرحيها في الرحا بك الرحا نتاع الليل. فهمتك. هذه رسات فاسيل واسهل وابن الحقيقه زاده. هي بصراحه الغريبه هذه عذاب أليم، ممتازه على الاخر. باهي حطينا تو البوفريه نتاعنا، توا باش نصبوا الزبده نتاعنا كيما قلنا الزبده راهو نبداو نصبوا بشويه حاشنا شفتوا كيفاش نبداو نصبوا بشويه ما حاشناش بالحليب باش يهبط. معناها الابيض هذاك وكل كان ما نخليوش يهبط. شنو رايك كيفاش باش يبقى نقول له توا كي نوصلوا للقعر نردوا بالنا على الاخر نبداو نصبوا. هذاك معناها الحليب الابيض اللوطاني هذاك ما لازمش يتصب، كان لازم نسعوا حتى بغرفه ولا بحاجه. واش مدلك مغرفه لحظه. شفتوا كيفاش تلقاو الحليب من اللوطه لازمكش تمدوا، لازم تمدوا جوست الزبده كهو. هذاك قلت انت يهلكها الغريبه. هو تو في الاول ما ياثرش فيها، الثاني اثر فيها بالحق كي تقعد جميعه اللي هو كذا بعد جمعه تولي طعمتها خايبه. احنا بالقصرين نقولوا قاويه معناتها طعمه كل حاجه كالزبده كلا قديمه. فهمتوا كيفاش طعمها هذيك. باهي سي هكاك الكي ما حشناش فيه توا. وهنا زاد قبل ما نحركوا زاد بالزبده بالجايبه نحطوا البات نوازيت اللي عملنا هذيك نحطها مع الزبده نحلها. الكميه اللي حطيتها نتاع النوازات اللي رحيتها فماش 50 جرام. يمكن يعني اسمع كل واحد يعمل معناتها ماهيش باز ولا حاجه. اما اني نحب نعملها هذيك خاطر بالحق تبنى مش نورمال. فهمت تسيب القوم تاع النوازات قويه في وسط الوحده. هي راهو معناها هذه رسالة خاصة بك انت ولا؟ لا هي رسالة هذيك هي رسالتها تاع الوحده ديما 500 غرام فرينه، 100 غرام نشي، كيلو حمص، 400 غرام واحده. اما النوازات كيما قلنا كل واحد كل قديم وقدر، كل واحد قداش يحب. نجم ما تحط لهاش جمله راه. فهمتك. والزبده راهو ما نحطوهاش سخونه برشا راهو دافيه ولا الا حتى بارده، حتى كان بردناها برا معناتها. فهمت المفيد ما تبداش. وهنا اذا فما حاجه ما قلتهاش من بكري، اذا كان لقيناها البات ناقصه شويه زبده ولا ناقصه شويه معناتها هيك نحطوا لها شويه حتى كويس صغير زيت. تعاون بالزيت. تعاون حتى شويه نستحقوا ساعات ما نستحقوش. ديجا ماناش باش نستحقوا زيت ما شاء الله. امورها واضحه. والرسالة دي فما شكون يحب يعملها في رحات البشكوت وينجم زاد هو، اما مش باش تعمل اختلاف كبير. ارتاح وكهو. هذه وصفة سهلة للعيد تنجموا تستعملوها ما تاخوش برشا وقت زادة. ان شاء الله باش نحضروا لكم وصفات اخرين. مش برشا وصفات اما تقريبا 3 وصفات. هذه الغريبة نتاع غريبة سيجار. وباش نعملوا كعك ورقة هكا. كعك ورقة اي. وباش نعملوا لي بول نتاع الشوكولا بالحاجة رسالة اقتصادية هذه. بول دو شوكولا بالكاكاوية. باهي تقريبا بريسك حضرت العجينة نتاعنا. اما اي حاجة ناخذها قاعدة، اي حاجة اي رسالة نحطوا فيها الزبدة لازمها ترتاح. بات سابلي بات كلهم جوست ممكن نصيف ساعة باش كيما نقول لها المكونات الكل تدخل بعضها بالباهي وتشرب معناتها. بالنسبة للقوام تاع العجينة كيفاش يلزم يكون؟ القوام تاع العجينة مفيد. انت تجي تحب ترد تحب معناتها تفورم يتفورم لك. شفتوا كيفاه؟ معناها نجم نشبهها اني نقول لك صلصة مثلا اسهل حاجة للتشبيه. معناها حط يدك في الوسط. شفتوا كيفاه تحب تكونها كيما تحب تنزل عليها تتكون ما تفتفتش. فهمتك. انتي نزيدها علاش نقول لكم اني نجموا نزيدها الزيت كيف يظل فما نوع انت ونوع الفرينه راه فما نوع نتاع فرينه تشرب برشا. هذيك نستحقوا نزيدها حتى ذي نجموا نزيدها شويه راهو فهمت. اما اني تظهر لي هيك كمريقله على الاخر.
باهي تكمل مها تحضر العجينه بتاعها. نعركها شويه برك، مش برشا، شويه برك. كيما قلت لكم معناها شبهت لكم اني القوام نتاع العجينه كيما الصلصال، تتفورم معاك، لا تتفتفت وما تبداش معناها مزيته برشا معناها باش المكونات دوم ما تعملها هيك تتلم. ها اذا كان ظهرت لكم ناقصه شويه زيت، حتى زيت عادي، شويه زيت زيتونه، شويه زيت تطيب، معناتها اي حاجه. واضح. باهي تكمل مها تعجن العجينه بتاعها، تقعد ترتاح قداش وقت ترتاح؟ نصايف ساعه كاو، نصايف ساعه ماكس معناتها، فهمت؟ تحب معناتها تحب نحطها في الفريجيدير اللوط، نحطها شويه واضح. شويه مش برشا، راه ندور بدون نقول معناتها مش حتى فين تجبد لكم، حتى كان جبدت لكم من بعد تخدمها جوست، تخدمها شويه على البلاصه تتحل معاكم. واضح. باهي نرجعوا لكم نصيف ساعه اخرى. يلا السلام عليكم. هاي يا سيدي رجعنا لكم. العجينه نتاعنا قعدت في الفريجيدير تقريبا نص ساعه. شوفوا لاحظوا لا هي تبدا يابسه شويه معناتها في اللون، جوست ما تخدمها تعاود ديك الزبده تذوب ما بين يديك، خاصة كي ديرها هكاكا البلاصه تاخذ الفورمه نتاعها. واضح. هذا شنو مها؟ هذاك زبده مارغرين، ماهيش زبده، ماهيش زبده عربي. مش كيما بكري، مش نفس الطريقه، تو بالعكس خليها بقبق شويه، ما تغلي شويه، فهمت؟ حتى الحليب نتاعها يتحرق. على فكره راهو هذه الزبده هذه اللي يعملوا بها السمن الطريقه دي. انا هذه برنوازات، على خاطري عملتها بالفرنسي تسمى برنوازات، بالعربي تسمى سمن، فهمت؟ بالزبده العربي تولي سمن راهي. اماني بالمارغرين تعرف كيفاش يتعمل السمن؟ زبده عربي وتخليها تغلي حتى فين كولورها يولي اغمق من هكاك. هذاك هو السمن ولا سمن، وهذاك ولا سمن. ايه ما زبده عربيه يعني، هذا مارغرين راهو، خاطر جوست باش نعمل به الورقه، نبل به الورقه بركه، فهمت؟ هو هيك وريحته بنينه، راهو تسمى برنوازات. شم تسمى اصلا تحس فيها ريحه النوازات، حاجه هكاك محروقه، فهمت؟ هذه المارغرين ذوبناها. هذه العجينه بتاعنا حاضره هكا. شوف دوب ما خدمناها شويه جوست مع التركيات. هذه ورقه الملصوقه، ورقه السمسه حليناها، نحينا لها ساشيات لفها راهو، وديما نحاول نحطها في ساشي باش ما تشيحناش. هكاك نحيتهم الكل باش اسهل لنا في الخدمه. وواحده وبروسه صغيره باش نخدموا بها الزبده معناتها الورقه. هيك نحتاجوا نقصدوا ربي تو في عملنا المغريبه. نوريكم كعبتين ثلاثه من الاول كيفاش يتعملوا، ومن بعد نرجعوا لكم بعد ما يحضروا البلاتو نتاعنا. باش نفهمكم حاجه، احنا في الاول نعملوا هكاكا، نحاولوا ما ننزلوش عليها برشا خاطر تتغادى، خاصه احنا عملتها المهروشه البوفريوه، دوب ما نعملها هكاكا، دوب ما تولي لي كنحضر حتى زوز ولا ثلاثه، جوست نوريكم كيفاش نخدموا معناتها. شفتوا كيفاش؟ شفت يابسه، خدمها شويه من يديك، سخنها الزبده على البلاصه، تدخل فوق الطاوله، على البلاصه تولي الطاوله. اما خاطر كيما قلت لكم اي حاجه فيها الزبده مارغرين ولا زبده عربي ولا حاجه باهي تلهك الطون بوز هذاك، باهي على الاخر باهي معناتها. هذه نعاود نذكركم راهو الغريبه نتاع الحمص هذه نجم تخليها عاديه، معناها كيما نقولوا احنا اللي نعرفوها الغريبه العادي، والا تعمل بالطريقه اللي باش نعملوها اليوم بالورقه نتاع الصمصه. اني شخصيا بورقه الصمصه تعجبني، هي الغريبه بصفه عامه بنينه، لكن بالورقه نتاع الصمصه ياسر مزيانه وبنينه برشا. وهي نفس الريسيت نتاع غريبه الدروع، زاد جوست بدل الحمص بالدروع، هو نفسه نفس الحكايه، نفس الحكايه. يعني الريسيت هذه خذيتها من عند حماتي ربي يبارك لها. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري. لا شيء. باهي كيف ساعات تكسري لكم ولا حاجه نورمال، خاطر كنا عملنا البوفيه مهروشه باش فما شكون يحب يريحها على الاخر. ما اي تعجبني كي الكروستيوس هذيك اللي في وسطها تبدا بنينه على الاخر. ناخذ 3 كعبات و3 ورقات ملصوقه باش نسكروا الساشيه نتاعنا باش ما تتعملش. باهي هنايا ناخذ شويه من الزبده، حطينا 3 على بعضهم باش ما تهبط، كي تهبط شويه زبده تمشي ديجا في الورقه الاخرى، ما نخسروهاش معناتها، ما نجيناش في الطاوله ولا في اي بلاصه. معناها مش الواحد فيه 3 لا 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 لا، جوست معناتها باش نربحوا الطرف الزبده اللي باش تطيح. خاطر اني ما نفهمش في الحلو، مشى في بالي طول 3 ورقات. هاي برا ما يسالش، عديوها لي. اوكي. خليناها هكاكا، نحطوا
هلا قاعدة ناقصة نكملها شوية. باهي هونيا شنو هونيا ناخذوا هكاكا نلفوا. بسم الله. اسمعني اهم حاجه لاني ما نكبسوش، مدوش نكبسوا لا، خليو شويه فضال الغريبه باش تنفخ معناتها باش تبوج شويه، سينون تخرج لنا من الاطراف راهي ما نكبسوش برشا، نخليها على راحتها. دور على راحتها على راحتها، ما نكبسوش بالكل فهمت. هي ديجا دوره ونص، تحبوا تستعملوها تنجموا زوز دورات، تحبوا دوره ونص فهمت. تحبوا تقسموا معناتها، شوف تحبوا الورقه هذه تقسموها بالعرض على زوز على ثلاثه معناها على ثلاثه، تعمل لكم هكاك. تحبوا على زوز، انت شنو تحب؟ انت كيفاش تعملها؟ يعني والله كل مره كيفاش باش يظهر لي مانيش نعملها دورتين معناتها زوز دورات هكاك، معناتها كل ورقه طيح لك زوز هكاك كيما نقول. ناخذ السكينه وبالك نجموا نسهلوا على رواحنا ديريكتومون من الاول نقصها 3 ورقات تقصهم ضربه واحده نجم الكل تقصهم. شفتوا هكاكا كيما قلت لكم هكاكا ما ننزلوش، نعديها ونخليها على راحتها، ما ننزلوش عليها الكل هكاكا باهيه. وبعديك تقسمها هنايا قاد ما تحب انت، تحبها على كل واحد على 4 تبدا طويله شويه، تحب تقصوا اني مثلا نقصوا على 5 باش ما نحبهاش تبدا كبيره برشا معناها. تو سامبلومون هيك. هذا تو بلاتو نتاع باش نطيبوا فيه، حطينا فيه ورقه زبده. كعبة الغريبة حطيتها من اللوطة. وين التسكيرة بالضبط؟ تسكيرة تحطها من اللوطة كالعادة في أي حاجة، اللي احنا نحط التسكيرة من اللوطة. باهي هكاكا. واسمع قربوا لبعضها مش مشكل، خاطر ديجا ماهيش باش تبوج تبويجة كبيرة معناتها. اسمع دخل نكملوا نحضروا العجينة متاعنا الكل ونرجعوا لكم شوية أخرى. يلا السلام عليكم، وتبعوا الوصفة من الأول للآخر باش تطلع لكم حاجة ياسر بنينة. بالنسبة برشا منكم نتصور يعرفوها الرسات، اللي ما يعرفوش الرسات هذه نجموا يتبعوا الوصفة متاعنا ها، وما تطلع كان حاجة بنينة ياسر ومزيانة ياسر. ويلا نتقابلوا شوية أخرى. السلام عليكم. باهي فما شوية غريبة فضلت، ما ها باش تعمل لنا شنو الفازة باش تعمل لنا؟ قسمت على زوز، شطر هذا عملته بالكاكاو وحليتها واشتريتها في كاكاو حطيتها انا جوست باش تبدل اللون، باش تبدل اللون وحتى الطعم هذايا معناتها. زيت الكاكاو لك حل، فينا ناخذ كان كاكاو لك حل، نحطها فوق بعضهم هكا كاكاو. هذه حاجه هايله. حاولوا قصهم قد باش مستطيلات بالضبط باش ما يضلش عندكم فاضل، باش ما تحكي بالرسميه تلا ربي عملهم ضربه قلقال هكاكا باش يلصقوا في بعضهم. كان ما لصقوش، لصقوهم بالكولا. لصقوهم بالكولا. اوكي دونك شنو الماركه نتاع الكولا اللي تنصحها هذه؟ كان ما لصقتكمش تنجموا تعملوها بالسكوتش. نعم، إنها المخدرات. اوه شيء كبير ها، سي جولي ها. باهي مها امورنا توا نورمالمون امورنا واضحه. نحطوهم في الفور توا. في الفور قداش وقت طيبه؟ باهي شوف هنا لازمهاش نار قويه، يعني يمكن 150 ساعه كان مش حتى اقل شويه. 150 درجه. 150 درجه علاش؟ على خاطر لازمها نار هاديه على الاخر باش الفرينه اللي في وسطه والحمص يطيب باش ما يقلقش الماكله، خاطر رفيق العظم لا حتى شيء باش يطيب. بها توا النار من الفوق ومن اللوطه. المره الاولى نحطوه من اللوطه وبعديك كيف صايي باش تطيب قد معناتها كيف طابت من اللوطه نحطوا الحلولها شويه من الفوق وبرا. واضح. كالعاده ندخلوه الفور سخون. الغريبه تدخل فور سخون اي حاجه اش كان غريبه. الوقت قلت قداش؟ الوقت تعينك ميزانك، كل واحد وفوره قداش معناتها، يمكن حكايه ربع ساعه ماكس معناتها هكاك. فهمتك. نكملوا نطيبوا الغريبه نتاعنا ونرجعوا لكم في السهريه باش نذوقوا الغريبه نتاعنا ونعطيكم راي
ونعملوا قهوة عربي زادة مع الجو هذا نتاعنا، وإن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، ونرجعوا لكم شوية أخرى. يلا السلام عليكم. هيا صح شربتكم الناس الكل. الحلوم تاعنا حضر الغريبة سيجارات ولا شنية السيجار؟ الغريبة شنية انها؟ سيجار. الغريبة السيجار هذه هذه الطعم نتصوروا يطلع خيالي. عملنا معاها قهوة عربي، هذه المساند الرسمي مع الحلوب بعد شقال الفطر. كما قلت لكم بكري الورقة السمسة ما لفقتش، كملنا البقية كيما هكا، شيء عملته باناشي وشيء عملته طوابق كيما هكا. وباش نجربوا السيجار هذه، قولوا بسم الله. يا حلاوة يا حلاوة، برجولية مها إبداع. نزيدوا معاها هذه هكا رشوة قهوة. جربنا توا الأولى، أني نحب معناها نحب الحاجة السمراء كما نقولوا. باهي هذه نعاودوا نجربوا مرة أخرى خاطر الطعم صراحة خيالي. يا مها والله برجولية بيزو. أني نحكي لكم على الطعم. ورقة السمسة هذه خلاها تتقرمش ياسر من برا، تذوب ذوبان من الداخل. البوفريوة كيما ما رحيناهاش في الماكينة وطرقناها بالقلقال، قعدت صحيحة، عطات قو ماهاش عادية. الفازة اللي عملتها مها كيف رحات البوفريوة ردتها كيفوش عليها زيت ولا تسيب في قو غير عادية. بصراحة يعطيك الصحة والله، هيك شنو نقول لك. باهي نجربوا الثانية هذه اللي عملتها أنا، تبقى بالكاكاو واللوطة ومن الفوق نورمال. نجربوها هذه، نعملوا لها شوف، تعمل لها نحسبوا حتى شوف نحسبوا حتى ثلاثة. مع الغايبة هذه اللي بالكاكاو، رشفة قهوة مرة أخرى. صراحة بها 10 على 10. به في آخر الحلقة ما نجم نقول لكم كان اعملوا ابوني في الشان تاعي برهم ستريت فود، حطوا كجامك العجيبة هذيك، بارتاجيو الفيديو، خليوا لي كومنتير نتاعكم، راهي لي كومنتير ياسر مهمة بالنسبة لي أنا باش نحسن روحي ويقعد ديما فما تواصل ما بيناتنا. كان عندكم رسائل أخرى تحبوا تكتشفوها خليوا زادة في التعليقات اللوطة، وإن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. العيد قرب كيف إن شاء الله عيدكم مبروك الناس الكل، واستنونا في وصفات أخرى وكالعادة. السلام عليكم.